الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أعظم النكاح بركة أيسره مؤونة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي. وقال: فمن رغب عن سنتي فليس مني، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. जनाब मुस्तफ़ा साहब, आपकी भतीजी अनिस्का खातून को रफ़ीक अहमद के अर्थ में किया जाता है, क्या आप राज़ी हैं? रफ़ीक अहमद ख़ान इब्ने अबू ज़ैब ख़ान, आपके अक़द में अलिस्बा खातून बिनते मोहम्मद मुर्तज़ा को बइवज़ महर 13 ग्राम 720 मिलीग्राम सोना, जिसकी मिक़दार 1,89,600 है, इसके इवज़ में अलिस्बा खातून को आपके अक़द में दिया जाता है। क्या आपने कबूल किया? ये कबिल तू, मैंने उसको अपने निकाह में कबूल किया। माशाअल्लाह, बारकल्लाहु लक व बारक अलैक।